بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. متابعي قناة التيسير، مرحبا بكم في هذا العرض الجديد. اليوم جبنا لكم واحد العرض متميز جدا. المساحة ديال هذه الأرض الفلاحية اللي كتشاهدوا أمامكم واللي كتحرت كاملة 100 هكتار. هذا العرض موجه بالنسبة للناس صحاب الاستثمار اللي باغي يديروا شي مشاريع فلاحية، اللي باغي يستثمر في الفلاحة. فما شاء الله جبنا لكم هذه الأرض 100 هكتار في النواحي ديال مكناس. يعني الارض كتحرت كاملة كما كتشاهدوا، ف 100 هكتار محفظة ومسجله على الكودرون. كاين الكهرباء، يعني الضوء كاين، وصلها الضوء على الكودرون، وجاية وطا كما كتشاهدوا متابعينا الكرام. التربة ديالها ديال الفلاحة ما شاء الله. والجميل في هذه الارض ما شاء الله هو واحد العين اللي جاية على وجه الارض، واحد العين ما شاء الله اللي غنشاهدوا دابا الفيديو ديالها. ما شاء الله هذه عين على وجه الارض، هذه باش هذا دليل قاطع على وجود واحد المياه جوفيه في هذه المنطقة ما شاء الله. في هذه العين كاينه في هذه الارض، يعني عين طبيعية ما شاء الله. اللهم زد وبارك. 100 هكتار في يعني صراحة ديال الفلاحة، منطقة يعني ديال الاستثمار الفلاحي كما كتشاهدوا العين ما شاء الله. يعني هادو صور ديال العين، يعني كتشاهدوا الماء ما شاء الله كيطلع ما شاء الله. اللهم زد وبارك. هذه عين، هذا ماشي بير، هذه عين ديال الله سبحانه وتعالى. هذه كتواجد في هذه الارض اللي قلنا المساحة ديالها ما شاء الله كما كتشاهدوا الماء ديالها صافي والماء متوفر ولله الحمد. فهاد العين كتواجد في هذه الارض اللي المساحة ديالها 100 هكتار محفظة ومسجله متابعينا الكرام. فبالنسبه للوراق ديالها titrés، يعني محفظين، وجات على الكودرون، والتربه ديال الفلاحة وديال المشاريع الفلاحية. بالنسبة للثمن ديال هاد 100 هكتار اللي هي فلاحية، الثمن ديالها 14 مليون للهكتار الواحد، قابله للنقاش متابعينا الكرام مع المول 100 هكتار. فكما كتشاهدوا الارض جات وطا وكلها كتحرت ما شاء الله. فهذه فرصة يعني بالنسبة للناس اللي كيقلبوا يديروا واحد المشاريع استثمارية في الفلاحة. فنتمنى لهم دائما التوفيق لاي مستثمر فلاحي كيبغي يدير مشاريع في البلاد ديالو في الوطن ديالو، كنتمناو له كل التوفيق وان شاء الله الفلاح من عند الله سبحانه وتعالى. اذا المتابعين الكرام، كنتم مع هذا العرض اللي متعلق ب 100 هكتار محفظة ومسجله وفيها عين على وجه الارض ما شاء الله، والارض كتحرت كاملة، المساحة ديالها 100 هكتار محفظة ومسجله. فاللي بغى مزيد من المعلومات وبغى يزور هذه الارض يتواصل معنا على الرقم الهاتفي 06 70 96 48 84. أعيد 06 70 96 48 84. إذا متابعينا الكرام، أمام هذا الخير ما شاء الله وهذا العين ديال الله سبحانه وتعالى اللي جاية في هذه الأرض ما شاء الله، اللهم زد وبارك. دائما الجديد على قناة تيسير، ونتمنى لكم كل الخير. دمتم في رعاية الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.